شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، ونبهني فيه عن نومة الغافلين، وهب لي جرمي فيه يا إله العالمين، واعف عني يا عافيا عن المجرمين. وصل اللهم على